بسم الله الرحمن الرحيم. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ وياكم مصطفى من كربلاء. اليوم عندنا هنا كيفية تسريع جود اوفر وكيفية تحميلها. نجي شباب نروح على الماركت. شباب نكتب شباب عندنا غلط، آسف. نجي نكتب جود اوفر. شباب ننتظر. شباب يطلع لكم هيك تكتبون جود اوفر. نجي شباب، نجي هنا تدوسون على جي اي تي، تدوسون عليها، على هاي. انا دست عليها قام يتنزل وصار عندي نزل. شباب اليوتيوب شباب شوفوها نفس هذني الثنين، هاي وهاي. يقوم يتنزل لمن يكمل، يظل شوية يتحمل والنوب يشتغل عندكم. إذا تريدون من هنا بس لازم أول ما يتنزل تدوسون عليها على البرتقالية وتدوسون على الخضرة، تدوسون. ننتظر خلصت تطلع هاي شباب. النوب نطلع نروح على اليمين على البي بي اس اس بي بي. نجي نطلع نروح على البي بي اس اس بي بي، نروح عليه شباب. إذا ما أول ما تنزلونه هنا هاي الإنجليزي، اكتب على هاي أخير وحدة وأول وحدة إنجليش على هاي. شباب انطبع اللعبة شباب، يعني مسرعة باللعبة ومرتب هذا الصوت والبثين، حاط هذا ما التصوير. هاي الشكل عندي شوية، إذا وخر ولا الشكل شباب. The ghost of Sparta had taken his place amongst the شباب تدوسون اكس ومربع تروح. شباب نجي هنا بنروح للضبط. الضبط شباب هاي توخرون الصح مالتها على الثانية، تخلونها 1 صح 50. تدوسون على هاي، تدوسون عليها وتدوسون على هاي، تدوسون على أول وحدة. هي كانت هي اللي هنا، تدوسون على أول وحدة شباب. هاي صح. هاي تخلونها بي اس بي 1، تخلونها على الثانية شباب. هذا الصح كلهن، بس هاي وخروا الصح مالتها وتدوسون على هاي ما عليكم بيها. هاي نصعد فوق، هاي للأخيرة أول وحدة صح شباب. هاي نروح للثانية. هاي مرات تجيكم مو هيجي، تجيكم هيك مرات هيجي، تخلونها على هاي ايدي، تخلونها عليه. هاي تجيكم مو صح، تخلونها صح. شباب هاي وخروا الصح مالتها صح، وخروا صح. هاي 32 ب10. تجون تخلون هاي مال اكس ومربع وذني الزرقة
تريدون هاي بكيفكم انتم بعد. هنا هاي تخلونها ب5 شباب. ندوس على هاي ثالث وحدة على خير. صح نطلع نرجع على هاي كانت مصعد تدوسون عليها صح تصير هاي على الثانية. جهاز 97 تخلونها هاي صح تجيكم هاي جي تسوونها صح شباب. هاي راح اخليكم ويا المقطع بس شباب. خلنا نعدلها لان نرجح نفس ما هنا. ها هي شباب. شباب اللي هنا وصلنا لنهاية الحلقة شباب. لايك والاشتراك في القناة، وإذا ما عجبكم الفيديو ديسلايك وعلقوا لي بالتعليقات. راح اخليكم ماركة اسفل الفيديو وBSB راح اخليكم اياه هم اسفل الفيديو. الرابط كده تلقوها اسفل الفيديو. مع السلامة.